بعيدة عن الموضوع، لكنها فائدة إن شاء الله تعالى، وهي قضية الصعود إلى القمر. الآن يتكلم كثير من الناس في الصعود إلى القمر، وهل صعدوا إلى القمر أو لم يصعدوا إلى القمر. من أنكر الصعود إلى القمر أنكر لأنه قال إن القمر في السماء، فإذا كان محمد صلى الله عليه وسلم سيد البشر وجبريل عليه السلام سيد الملائكة لم يدخلا إلا بإذن، فكيف يدخل هؤلاء الكفار إلى السماء ويصلون إلى القمر بدون إذن؟ ثم إن بعضهم جاء إلى قول الله تبارك وتعالى: يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فقالوا السلطان هو سلطان العلم، وإنما أذن لهم بما معهم من العلم. وهذا كله غير صحيح، لا الأول ولا الثاني، بل الصحيح أن القمر ليس في السماء. القمر ملاصق للسماء، القمر قريب من السماء لكن ليس داخل السماء. ولذلك من وصل إلى القمر ليس بالضرورة بل ليس صحيحا أنه دخل إلى السماء. وأما قول الله تبارك وتعالى: وجعل القمر فيهن نورا، فإنه لا يلزم أن يكون داخل السماء، فإن الله تبارك وتعالى يقول لنا: فامشوا في مناكبها، ونحن نمشي على مناكبها وليس في مناكبها. والله تبارك وتعالى يقول: فاسعوا فيها، ونحن نسعى عليها ولا نسعى فيها. والله قال عن فرعون: ولأصلبنكم في جذوع النخل، وإنما صلبهم على جذوع النخل وليس في جذوع النخل. ومن ذلك قال أهل العلم: إن أحرف الجر تتناوب، والمقصود وجعل القمر فيهن نورا أي جعل القمر عليهن نورا، وليس في السماء أي داخل السماء، فالقمر خارج السماء، وإنما هو من الكواكب القريبة من السماء. أما السماء فمحروسة محفوظة لا يدخلها أحد إلا بإذن، كما وقع لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم وجبريل. على كل حال نعود إلى موضوعنا.